بسم الله بسم الله، توكلنا على الله. السلام عليكم البنات، واش راكم؟ ان شاء الله كامل راكم بخير. اليوم شوفوا البنات، عندي الخرشف هكا يسنى، درته في الماء وخليته مع شوية خل وخليته واحد الساعتين ولا جبته. كي نقولوا خرشف نقولوا الكوكوطه، نجيبه نديره في الكوكوطه ونشوف واش نديرو له. ها وين البنات، درت الخرشف ودايره شوية تاع الزيت باش ندير مع هذه الخرشف. البنات، باش ندير نرمي انا الخرشف بارد في بارد. هنا عندي شوية تاع السمن. الخرشف رانا عارفين الخضرة تاع المشتى كاع تبغي ليدام، تبغي اللحم الغنمي. انا اليوم ما عنديش اللحم الغنمي. شوفوا واش راني باغا ندير، ندير الدجاج. شوفوا واش راني باغا ندير مع الدجاج. الدجاج البنات نخليه حتى من بعد، ما نديرهاش دروك. الخرشف يدي بزاف في الطياب، نخليه حتى يدخل الخرشف في الطياب ونديره. شنو نرمي؟ عندي البصله، نرمي بارد في بارد. عندي البصله نديرها، عندي زوج سنينات تاع الثوم كبار، واللي ما عندهاش الكبار كيما هكا ندير 3 ولا 4 من دوك الصغار. عندي عود القرفه، عندي الحمص البنات اللي بغا نخليه حتى مع الدجاج اللي مطيباته هنايا، راه طايب 100%، نخليه حتى نرمي الدجاج نديرو. عندي هنايا الخرشف يبغي ليدام. عندي شوية الشحم تاع الغنمي، عندي شوية تاع الشحم نديرها قبل ما من بعد نزيد الدجاج. كان عندي واللي عندها الغنمي ولا البقري دير اللحم نيشان على طول في هذه المرحلة ديرها. عندي هنايا les épices، شندير les épices اختيارية، كل وحده دير شا تحب. انايا عندي هنا درت عود القرفه، ها هو عود القرفه. ندير شوية تاع المسكنجبير، نرمي انا بارد، درت مسكنجبير. ندير الكركم، الكركم، ندير شوية فلفل اسود، ندير فلفل اسود. وهنايا البنات عندي شوية تاع الزيتون، ندير الزيتون والحمص في لحظة. هنا غسلته plusieurs fois، شحال من مرة كررت الغسل تاعها شحال من مرة باه ينقص له الملح ونديره، وما نساوش باه نديرو اعتبار للملح. هنا عندي هذا ال cube تاع الغنمي اختياري، اللي ما بغيتش ديرة ما ديرهاش. ندير شوية ملح، خرشف كاع رانا عارفين بلي فيه نسبه تاع الملح، وندير الزيتون ثاني فيه شوية تاع الملح. كيما العادة والعوايد عندنا الطوماطيس اللي نخدمها في الدار. ها هي هنا، شوفوا البنات، كل مرة انا نخدم ما نديرش concentré في الطبخ تاعي. ها هي هنا كل مرة نوريها لكم. ندير هنايا، شوفوا البنات كي دايرة، هاي قدامكم. ندير هنا الطوماطيس concentrée وندير ما ديري هكا، غطيه بالماء الخرشف يدي الطياب، ون هكا ديري الماء خضرة وحده، وبني الكوكوطه ما تبقاش تزيدي من بعد. بني الكوكوطه تاعك خليه حتى من يدخل لها الطياب، تقرصي هكا تصيب الطياب داخل له. داك الوقت نرميو الدجاج تاعنا، هذاك الوقت نرميو الدجاج تاعنا والحمص. انا الحمص اللي مطيباته نديرو الكوكوطه تاعنا ومن بعد نرجعو. البنات ها وين الخرشف تاعنا دخله الطياب راه مليح. في هذه المرحلة ندير الدجاج تاعي. بصح انت الا كان عندك اللحم تاع الغنمي خليه ديريه معاه خطره واحدة، رمية خطره واحدة. في هذه المرحلة ندير الحمص تاعي ثاني راه طايب، ندير الكمية تاع الحمص وندير الدجاج تاعي ونعاود نرجعه يطيب. من بعد انا نقلع داك البصل، من بعد نقلع داك الشحم وداك البصل وعود القرفه، نوريه لكم في التقديم، في طبق التقديم. مازال عندنا المرحلة الاخيرة في التوجاد تاعه، خلي قبل يزيد يكمل الطياب تاعه يطيب 100%، ومن بعد نعاود نرجع لكم ان شاء الله. البنات هنايا عندي شوية تاع المرقه من تاع الخرشف قلعتها. شنو باغا ندير فيها؟ خليتها بردت، راها باردة نيشان. باغا ندير فيها عندي un jaune d'œuf، ها وين صفار بيضة وحده، باش نزيد معاها. عندي هنايا عندي الليم نعصر عليها حبه تاع الليم، نزيد عليه العلف ونخلط ديك ال jaune d'œuf. كي تكون المرقه ما تخافيش على ال jaune d'œuf ما يطيبلكش. نخلط ونديرها في الكوكوطه فوق هذاك الخرشف، خليها تجمر. نعاود نوريها لكم في طبق التقديم ان شاء الله. البنات، ها الخرشف تاعنا طاب. شوفوا البنات، انا نطيب الخرشف حتى يولي زبده كيف اللحم، نطيبه مليح. ونزلت الوصفة هذا اللي قالوا لي عليه، كلاوه عندي وقالوا لي نزلوا لنا الوصفة هذا، كيفاش الطريقة تاعك ديريها. هاني وجدتها. كي ديري هذاك البيض مع la sauce مع الليم يتقل لك، تختر المرقه. شوفوا هاي البنات خاطره، قدمتها بهذه الطريقة simple. اللي تبغي تزيد معها البطاطا مقليه، انا ما عندي الكبار، اللي عندها الصغار دير البطاطا في وسطها ولا تقليها ولا ها ولا. طبق ساهل وعلى الطريقة التقليدية تاعنا. انا الخرشف نبغي بهذه الطريقه، كاين بزاف الطرق بصح انا هذه الطريقة نفضلها. هذا هو البنات، جربوه.